تقول له يمه الله يساعدك يومك بعيد. وقفت عليه جابوه شهيد. وام جنوبيه ها هي تقول له يمه الله يساعدك يومك بعيد. يومك بعيد بعيد بعيد. يمه رزقك فاتحة ووقفه ربع. يمه من قالوا لي ميت ما بكيت، الماتت عيونه صعب يبكي الدمع. يمه الله يساعدك يومك بعيد. يمه رزقك فاتحة ووقفه ربع. يمه من قالوا لي ميت ما بكيت، الماتت عيونه صعب يبكي الدمع. ما بقت بالروح بس كلمة تعال. صوت الاخرس بالبكي ما بي نفع. قلت لي رايح ما قلت رايح شهيد، حتى عود روحه على ما ينجرح. قلت لي رايح ما قلت رايح شهيد، حتى عود روحه على ما ينجرح. حقي يمه وتيهت، حقي يمه وتيهت، حتى خوات الدنيا غابة شلون اعيش بلا سبع. الدنيا غابة، الدنيا غابة، الدنيا غابة شلون. حقي يمه وتيهت، عندها خوات الدنيا غابة شلون اعيش بلا سبع. وعندي كلمة وغيرتك تقبلها لا، هي كلمة شيبتي يا ابن استمع. ربيتك ومرباك ما قصرت يوم، عندك خوات انخاك شق قبرك وقوم. عندك خوات انخاك دق قبرك وقوم وقوم وقوم. يمه يمه قبرك ضيق وما بي مكان. يمه قبرك ضيق وما بي مكان. يمه قبرك ضيق وما بي مكان. راح اخلي بشيلتي غرفة عرس. يمه جبت الحلقة وفراشك جديد وقاطك محضرته من اول امس. يا يمه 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 يا يمه يا يمه. ادرك الهندين بس دينك ثقيل، البيت ما ينطب اذا ما بي شمس، وطبع اللي يزفونه ثوب ابيض عليه الجفن ابيض يا ابني بس مو للعرس، وضامه بشباك حيدر كم دعاء، وهربه سورة فاتحة بصيغة همس، وقبل لا كملوا صوت من الضريح لا توصيني لا توصيني ترى بالفقر احس.